عليكم. معكم أسرة ميكا 18. النهاردة هنكمل كلامنا في جزء دكتور بيومي. احنا اتكلمنا عن انواع ترانسميشن لاينز وعرفنا الشورت ترانسميشن لاين بنعمل له موديلنج ازاي. النهارده بقى هنتكلم عن الميديوم ترانسميشن لاينز واللونج ترانسميشن لاين. بالنسبة للميديوم ترانسميشن لاين، قلنا الميديوم ده بيبقى اللينث بتاع اللاين بتاعي ما بين 80 250 كيلومتر. في الميديوم ترانسميشن لاين انا مش بهمل الكاباسيتنس، باخدها في حسابي لان طول اللاين بقى كبير دلوقتي. ده معناه ان اي ترانسميشن لاين ميديوم بيبقى ليه 3 حاجات، بيبقى ليه اكس سي اكس ال وليه ار، يعني ريزيستنس واندكتنس وكاباسيتنس. طب انا عندي 2 مودلز للميديوم ترانسميشن لاين ده. واحد اسمه باي موديل وده عشان هو على شكل باي، والتاني اسمه التي موديل برضو عشان الرسمة بتاعته على شكل تي. طب لو انا عايزة ارسمهم، قلنا ده الباي موديل بيبقى على شكل باي، يبقى انا هرسم حاجة شبه الباي بالمنظر ده. طيب انا دي اللي هي الادمتنس، احنا قلنا الادمتنس دي اللي هي عكس الامبيدنس ايه بقى، وبتعبر عن الكاباسيتنس. يعني انا الادمتنس دي بتعبر عن الكاباسيتنس، بلم الكاباسيتنس اللي في اللاين كله واقسمهم على 2 بالمنظر ده. طب طالما انا قسمت الادمتنس يبقى انا هعمل ايه في الامبيدنس؟ ايه احنا كل كلامنا بيبقى ادمتنس وامبيدنس. لو انا قسمت الادمتنس يبقى بجمع الامبيدنس، يبقى هنا الامبيدنس بتاعتي هجمعهم في النص اللي هي الزد. يبقى انا هنا قسمت الادمتنس على 2 وجمعت الامبيدنس في واحده. طبعا انا داخل لي من هنا الاي اس بتاع السندنج وطالع من هنا اي ار ريسيفنج. طيب تمام، نشوف بقى التي موديل. التي موديل بيبقى الشكل عامل زي التي ادي كده. انا هنا عملت ايه؟ انا جمعت هنا الادمتنس بتاعت اللاين كلها وحطيتها في النص، يبقى انا جمعت الادمتنس. يبقى انا الادمتنس دي جمعتها، يبقى اعمل ايه في الامبيدنس؟ هقسمها. يبقى اجي من هنا اقسمها على 2، ادي كويل وريزيستنس وادي كويل وريزيستنس، دي زد على 2 ودي زد على 2. يبقى بجمع واحدة واقسم التانية، بلم الامبيدنس اللي في الدايرة كلها اللي في اللاين ترانسميشن لاين ده كله واقسمها على 2، واحدة بزد على 2 والتانية برضو بزد على 2. والادمتنس هنا بجمعها كلها في النص، ودي بتعبر عن الكاباسيتنس اللي في اللاين كله. ناخد بقى الباي موديل ونطلع الكارستنس بتوعه. يبقى الباي موديل بتاعنا قلنا دي شكل باي، قلنا دي ادمتنس على 2 ودي ادمتنس على 2، يبقى هجمع الامبيدنس. تمام، داخل من هنا اي اس وطالع من هنا اي ار. لو خدنا بقى المعادلة بتاعت الفي اس والفي اي هتطلع لي بالمنظر ده. الفي اس هيساوي 1 زائد زد واي على 2 في الفي ار زائد زد في الاي ار. الاي اس هيطلع لي واي في 1 زائد زد واي على 4 في الفي ار زائد 1 زائد زد واي على 2 في الاي ار. واحنا اصلا المعادله الاصليه كانت بتقول لنا ايه؟ ان في اس بتساوي اي اس بتساوي اسيب مسافه في ار اسيب مسافه اي ار، اسيب مسافه في ار زائد اسيب مسافه اي ار، وقلنا هيبقى هنا اي بي سي دي. طيب نشوف بقى فوق، يبقى انا كده اللي جنب الفي ار ده هو الاي، واللي جنب الاي ار ده هو البي، واللي جنب الفي ار هنا هو السي، واللي جنب الاي ار هو الدي. يبقى انا دلوقتي عرفت ان الاي بقت بتساوي كام؟ 1 زائد زد واي على 2. وطبعا الاي بتساوي الدي سواء في الشورت او في الميديوم، هتلاقيها الدي طلع هنا نفس الرقم اللي جنب اللي كان جنب الفي ار. البي هتساوي زد زي الشورت ترانسميشن لاين برضو اهو. ماشي، بقى السي هي اللي جنب الفي ار، هنا هتبقى الادمتنس في 1 زائد زد واي على 4.
وطبعا قلنا الكونستانس دي بتبقى حفظ لكل شورت لاين، لكل ترانسميشن لاين للتاني. نتكلم بقى عن الفرق ما بين الادميتنس والامبيدنس. الادميتنس والامبيدنس، لو انا مثلا بتكلم على ار ال لود اللي هو اللود بتاعي اللي كان بالمنظر ده، وقلنا هي دي الزد، ده معناه ان الزد بيساوي ار بلس جي اكس ال، يعني بيساوي ار بلس جي اوميجا في ال للفيز الواحدة، يبقى يساوي ار بلس جي في 2 باي فريكونسي الفيز. وقلنا ان دي بتبقى التوتال امبيدنس، بتبقى اليونت بتاعتها بالاوم. تمام، وبنحسب طبعا كل الكلام ده بنحسبه للفيز الواحدة. طيب لو انا هتكلم دلوقتي على pure capacitance، عشان اعرف اعبر عن الادميتنس اللي هي قلنا انها بتعبر عن الكاباسيتنس، هو ما بيستخدمهاش في صورة امبيدنس عشان للتسهيل في الحسابات. تمام، يبقى ساعتها الزد بتاعتي هتساوي سالب جي 1/اوميجا سي. طيب يبقى انا دلوقتي عايزه الادميتنس اللي هي قلنا ايه مقلوب الامبيدنس، يبقى 1 على الكلام ده كله، هي دي كده كانها سالب جي على اوميجا سي، يبقى 1 على الكلام ده هيطلع لي الاوميجا سي فوق، ويبقى عندي تحت سالب جي. الجي ده كده زي الاي، مش احنا عندنا الاي سكوير بيساوي 1، بيساوي سالب 1 اللي هو الكومبلكس، يبقى نفس الكلام الجي سكوير هيساوي سالب 1. فانا هضرب هنا بجي وهضرب هنا بجي، هيطلع لي ده كده هيبقى سالب 1 وفي نيجاتيف فبقت بوزيتيف، هيطلع لي جي اوميجا سي. يبقى من الاخر الادميتنس بتاعتي بتساوي جي اوميجا سي، معنى ان هي بالبوزيتيف ان دي على زاوية 90، لكن في الامبيدنس نفسها كانت على زاوية سالب 90. طيب تمام، يبقى دلوقتي الواي سي بقت بتساوي جي في اوميجا سي للفيز الواحدة، هتساوي جي في 2 باي في الفريكونسي في الكاباسيتنس للفيز الواحدة. اليونت بتاعت الادميتنس دي اسمها سيمنز. وبرضو نفس الكلام الادميتنس الكبيرة بتساوي الصغيرة في ال اللي هو اللينس كوندكتور، لو اعطيها لي دي بير كيلومتر هروح اضرب في اللينس بتاع الكوندكتور عشان يطلع لي ده في الاخر بالسيمنز. اخر حاجة عندي في الميديم ترانسميشن لاين، لو اتكلمنا على الباور للثري فيز، احنا عارفين الباور بيساوي 3 اس الباور فاكتور، 3 دي عشان 3 فيز. تمام، وعارفين ان الاس ده بيساوي الاي في الفي الماجنتيود بتاعهم، وان الباور فاكتور بيساوي كوساين فاي بيساوي كوساين سيتا في ماينس سيتا اي. طيب لو انا عايزة من الكلام ده كله اطلع قانون للاي بدلالة الباور، يبقى ساعتها الاي هتساوي الباور على 3 في الفي في الباور فاكتور. الاي اهي انا هعمل اخدها من الناحية التانية، فهيبقى الباور على 3 في الفي في الباور فاكتور، وبعدين بحط الزاوية بتاعة الاي ان هي تبقى كوساين انفرس الباور فاكتور عشان الباور فاكتور بكوساين فاي. طيب الاشارة هنا دي هتعتمد على ايه؟ عشان انا بتكلم دلوقتي على اشارة الاي، يعني في عندي احتمال يكون لاج واحتمال يكون ليد. معنى ان الاي بتاعي بيلاك الفي يعني بيتأخر عن الفي، يبقى انا لو رسمت الفي كده الاي هيتأخر عنه، يبقى لما ابص اشوف الفي الاول يبقى الاي في الاتجاه ده. انا كده مشيت كلوكوايز يعني بالنيجاتيف، يبقى زاوية الاي بتبقى بالنيجاتيف في حالة اللاجنج، يبقى هنا هختار النيجاتيف في حالة اللاج. طب في الليد قلنا لو ده الفي يبقى لازم نبص من هنا اشوف الاي الاول لان هي بتسبق الفي. تمام، يبقى هرسم الاي في الاتجاه ده، انا مشيت كده في الاتجاه البوزيتيف، بقت زاوية الاي عندي البوزيتيف في حالة الليد. تمام، انا بقى لو عايزة اطبق الكلام ده على الجزء الريسيفنج هتبقى ساعتها الاي ار بتساوي بي ار، وهنا في ار، وهنا باور فاكتور عند الريسيفنج. يبقى احنا قلنا اي حاجة عند طرف الريسيفنج بنديها الرمز ار، واي حاجة عند الطرف السندنج بنديها الرمز اس. عايزين نشوف بقى في حالة النو لود هنا عندي بتبقى عاملة ازاي.
مش احنا اصلا كان عندنا ان ال VS وال IS المعادلة بتاعتهم كانت ايه؟ نسيب مسافة VR نسيب مسافة IR نسيب مسافة VR زي نسيب مسافة IR A B C D. قلنا في حالة النو لود يبقى انا ما عنديش تيار طالعلي عند الريسيفنج، يبقى انا الترم ده كله كده سوري عند ال V هيبقى بزيرو، يبقى ال VS بتاعتي هتساوي ال A ال VR. بس احنا هنا في الميديم فال A مش بتساوي 1. تمام، يعني احنا لما كنا في الشورت كنا بنقول ان ال VS بيساوي ال VR على اعتبار ان ال A عندي ب1، انما انا هنا ال A ليها قيمة. اخر حاجة عندي بقى هي longer transmission line، وقلنا اللونج ده بيبقى اللينث بتاعي اكبر من 250 كيلومتر. هنا بقى ما بقدرش اهمل اي حاجة في الترانسميشن لاين خالص، انا باخده زي ما هو، يبقى الشكل بتاعه في الحقيقة عامل كده، شوية impedance وادي capacitance متوزعة على اللاين كله. المرة دي يعني انا كنت في الميديم بجمع الكاباستنس وبجمع الامبيدنس وبقسمهم، انما في اللونج انا بسيب الترانسميشن لاين زي ما هو، ما بعملش ابروكسيميشن لاي حاجه خالص. عشان انا لو عملت ابروكسيميشن لاي حاجه في اللونج هيخلي القيم بتاعتي غير دقيقه، لان كل حاجه هنا قيمتها كبيره، لان الطول بتاعي كبير جدا. لكن في الشورت والميديم، الشورت كنت بقدر اهمل الكاباستنس، في الميديم ما كنتش بقدر اهمله برضو عشان الطول كان كبير شويه. هنا بقى ما بعملش اي حاجه خالص، باخد اللاين كده زي ما هو. تعالوا نحل بقى مسألة على الشورت ترانسميشن لاين. اول حاجة بيقول لي هنا short 3 phase transmission line has a series impedance، اعطيني قيمة الزد وقال لي ان هي بالاوم، يبقى انا مش هحتاج اضربها في اللينث بتاع اللاين، وطبعا بير فيز عشان احنا بنشتغل على الفيز الواحدة. It delivers 600 kilowatt at 0.8 lagging power factor and voltage of 13.2 kilovolt. طب انا عايز اعرف القيم اللي هو عطيها لي دي للريسيفنج ولا للاند. نكمل، بيقول لي to a balanced load، يبقى ده اللي وصل لللود عندي في طرف الريسيفنج، يبقى كل القيم دي عند الريسيفنج اند. تمام. find the sending end voltage والباور والباور فاكتور. تمام، عايزين نطلع الجيفن ونطلع الريكوايرد. نطلع الجيفن اللي عندي. هو قال لي ان احنا كده شغالين على شورت ترانسميشن لاين، وقال لي الامبيدنس اللي هي الزد 1 زائد J7 من الاوم، وقال لي البي ار اللي هو اهو الباور اللي بيطلعه لحد اللود، ده الباور اللي عند الريسيفنج اند اللي هو 600 كيلو وات، يعني 600 في 10 باور 3 وات. تمام، وعطيني كمان الباور فاكتور عند الريسيفنج اند، قال لي ان هي بتساوي 0.8 وبتبقى لاج، وعطاني الفي ار ب 13.2 كيلو فولت. طب احنا قلنا ان اي فولتج بيديهولي في المسألة، اي فولت هو عطيه في المسألة هو بيديهولي لاين تو لاين، وانا بحوله للفيز. احنا منشتغلش على اللاين، بنشتغل على الفيز، بس هو دايما في المسألة الجيفن بيبقى لاين تو لاين. انا عشان احول من لاين تو لاين للفيز بعمل ايه؟ باخد اللاين تو لاين واقسم على روت 3 عشان اجيب الفي فيز. طيب تمام، نشوف بقى هو عايز ايه. هو طالب ال VS الفولت عند السندنج اند، والكرنت عند السندنج اند، والباور عند السندنج اند، كل ده عند السندنج، وكمان الباور فاكتور عند السندنج، وطلب الفولتج ريجوليشن واللاين افشنسي. طيب اول حاجه ايه الخطوات اللي عندي في اي مساله ترانسميشن لاين؟ اول حاجه بروح اجيب الكونستنتس اللي هم A و B و C و D، وبالتالي بجيب معاهم الزد والادمتنس لو موجوده معايا، لو ده ميديوم يعني. احنا هنا في الشورت يبقى انا عايزه اجيب الزد بس، هو عاطيني الزد جيفن، فهروح اجيب على طول الكونستنت. طيب احنا حفظنا ان في الشورت ترانسميشن لاين ال A بيساوي D بيساوي 1، B بيساوي Z، C بتساوي 0، والزد هنا بتساوي كام؟ 1 زائد J7. ادي كده اول خطوة. نروح تاني حاجة عندي بروح اشتغل على الريسيفنج، اي حاجة ناقصة في الريسيفنج اند بروح اجيبها، يعني عايزة الفي ار وعايزة الاي ار، ولو طلب حاجة تانية بجيبها.
انما دول الاساسيين لازم يبقوا معايا، عشان اصلا مش هقدر اجيب الفي اس والاي اس من غير الاتنين دول. طيب هو كان عاطيني، قلنا الفي ار كان عاطيها لي لاين تو لاين ب 13.2 كيلو فولت. انا هحولها للفيز، يبقى الفي ار فيز هيساوي ال VR line to line اللي هو 13.2 هضرب في 10 باور 3 عشان تبقى بالفولت على روت 3، والزاوية بتاعتي بزيرو لان احنا شغالين على فيز واحدة فمفيش شيفت عندي. يبقى ده هيساوي كام؟ 7.62 times 10 باور 3، والزاوية بتاعتي بزيرو فولت. جبنا ال VR. تاني حاجة نروح نجيب ال IR. قلنا ال IR بتيجي من قانون الباور، قلنا ال PR على 3 في فولت الريسيفنج الباور فاكتور، والزاوية بتاعتي طبعا ده باور فاكتور عند الريسيفنج برضو، الزاوية بتاعت ال R هتبقى كوساين انفرس الباور فاكتور برضو عند الريسيفنج. نحط هنا بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ هو قال لي ان هي لاجنج، قلنا لاج يبقى زاوية الاي بتاعتي بالنيجاتيف لانه بيتأخر عن الفي. تمام، نعوض بقى. يبقى هتساوي 600 في 10 باور 3، حولتها الوات على 3 في 7.62 اللي هو الرقم ده اللي انا جبته في 10 باور 3 تايمز الباور فاكتور اللي هو عطوي ب 0.8، وهنا تبقى نيجاتيف كوساين انفرس 0.8، ومن هنا اقدر اطلع الاي ار هتساوي 32.8 والانجل نيجاتيف 36.87 وده بالامبير. جبنا الفي ار وجبنا الاي ار. نشوف بعد كده تالت مرحلة عندي بشتغل على السندنج اند. اروح اجيب الحاجات اللي ناقصة في السندنج اند اللي هي الفي اس والاي اس. فين بقى القانون بتاع الفي اس والاي اس؟ قلنا نكتبها ازاي؟ اسيب مكان في ار زائد اسيب مكان اي ار، وهنا نفس الكلام اسيب مكان في ار زائد اسيب مكان اي ار، واحط الكونستانتس A B C D. قلنا احنا في الشورت يعني ال D بواحد وال A بواحد وال C بزيرو وال B بزد. يبقى كده طلعت من هنا ان ال VS هتساوي VR زائد ال Z في ال IR. طب انا طلعت ال VR من شوية وجبت ال IR وال Z هو عطيها لي جيفن، يبقى انا من هنا اقدر اجيب ال VS. هيطلع لي ال VS هتساوي 7786.7 والزاوية 1.2 ديجري. طيب ال IS قلنا ده بقى بزيرو، فال IS هتساوي ال IR اللي انا لسه مطلعاه من شوية اللي هو 32.8 والزاوية بتاعتي نيجاتيف 36.87 وده بالأمبير. جبنا ال IS وجبنا ال VS. طيب نشوف هو كان عايز ايه اصلا. هو كان طالب مني ال VS جبناها وال IS جبناها، بعدين قال لي عايز الباور فاكتور للسندنج. ده الاول نجيب الباور بتاع السندنج. الباور بيساوي، احنا عارفين الباور بيبقى اس في الباور فاكتور، والاس اللي هي الفي في الاي، وهنا كوساين فاي اللي هي سيتا في ناقص سيتا اي. طيب هو هنا قال لي ان عايز الباور عند السندنج، يبقى انا هحط اس عند كل دول لان انا كده بجيب الحاجات اللي عند السندنج. طيب تمام. يبقى دلوقتي انا عندي ال VS احنا طلعناها والاي اس طلعنا، باخد ماجنيتيود من غير زوايا. ما هي دي كده يعني ماجنيتيود يعني مش هاخد الزوايا، يبقى لما اعوض يعني هاخد ال V 7786.7 والاي هاخد 32.8 بعدين كوزاين سيتا في ماينس سيتا اي. سيتا في اللي هي دي زاوية الفولت بتاع السندنج هيبقى 1.2 ماينس سيتا اي اللي هي زاوية الكرنت بتاع الريسيفنج اللي هو بيساوي السندنج اصلا. تمام، يبقى بالنيجاتيف والنيجاتيف يبقى بوزيتيف 36.87. بس من هنا اقدر اجيب الباور عند السندنج. بس بما ان الباور دي على 3 فيز فانا المفروض كنت اضرب هنا في 3 وهنا كمان وهنا. ما ننساش لازم عشان احنا شغالين على الباور دي الحاجة الوحيدة اللي بضرب في 3 عشان بجيب الباور للسيستم كله لل3 فيز، انما لو بجيب فولت او تيار كل ده بيبقى للسنجل فيز واحدة
والال فيز والكاباسيتنس نفس النظام. تمام. هو كان عايز ايه تاني كده؟ احنا خلاص جبنا الاي اس وجبنا الفي اس وجبنا الباور. عايز الباور فاكتور. الباور فاكتور احنا عارفين ان الباور فاكتور اللي هو بيساوي كوساين فاي، يعني كوساين سيتا في ماينس سيتا اي. احنا لسه مطلعين من شويه سيتا في وسيتا اي، يبقى انا اقدر اجيب من هنا الباور فاكتور بسهوله. بعد كده طلب مني ايه كده؟ انا كمان جبت خلاص الباور فاكتور عند السندنج. طالب مني الفولتج ريجوليشن والافشنسي. طيب نروح نجيب الافشنسي. احنا قلنا الافشنسي بتساوي الاوتبوت على الانبوت، يبقى انا اللي باخده اللي هو عند الريسيفنج على اللي بدخله اللي هو السندنج، واضرب في 100% عشان اجيب النسبه بتاعتي. طيب احنا جبنا الباور عند السندنج وجبنا الباور عند الريسيفنج، يبقى نعوض بيهم. يبقى في 600 على 603 تايمز 100 تطلع لي كام؟ 99.5. واحنا قلنا ان الافشنسي بتاعت الترانسميشن لاينز بتبقى عاليه. طيب نروح نجيب الفولتج ريجوليشن. الفولتج ريجوليشن القانون بتاعه كان بيقول لي الفي ار عند النو لود ناقص الفي ار عند الفول لود على في ار فول لود تايمز 100%. وقلنا ان في حالة النو لود لما كانت عندي الفي اس بتساوي A في ار زائد B اي ار، في حالة النو لود قلنا الاي ار بزيرو، يعني الفي اس بتساوي A في ار. واحنا شغالين على شورت ترانسميشن لاين، يعني الاي بواحد. يبقى انا من هنا كده طلعت ان الفي اس بتساوي الفي ار. اقدر اشيل الفي ار عند النو لود، اقدر اشيل الفي ار عند النو لود واحط بدلها الفي اس بس. وانا معايا الفي اس ومعايا الفي ار اعوض بيهم، ابقى جبت كده الفولتج ريجوليشن تطلع معايا 2.1%. هنا في الفولتج ريجوليشن اقدر اعوض عن قيمه الفولتج دي سواء لاين او فيز، الاتنين بيطلعوا واحد. انت هنا بتجيب نسبه، فمش هتفرق معايا بستخدمها بأني طريقه يعني. احنا كده خلصنا، والفيديو الجاي بقى هنكمل حل المسائل بتاعه الشيت ان شاء الله. شكرا.